عليكم حبيباتي ان شاء الله تكونوا كامل بخير. بون غبت عليكم باسكو جافي دوطخ تروك ا فير. ورجعتكم جي في دي زاشا dernièrement bon des grands achats. قلت نبارطاجيهم معاكم. بون فوالا j'ai investi une somme لاباس بها et j'ai acheté le nécessaire كانوا خاصيني. بون نبداو بهاد لو روبو مولينكس ماستر شيف. بون انا كان عندي ديجا لو روبو مولينكس مي كان خاصني بزاف لي فونكسيون فيه، دونك جي بريفيري هذا فيه 8 زاكسيسوار افيك 27 فونكسيون. دونك فوالا كامل واش يدير. بون كامل الصوالح اللي يقدر يديرهم لي جو هكا يقصلك اون رونديل. لا كريم شانتي تقدر دير به ميم لو غاتو، كاين ميم باش ديري لا فيوند هاشي. مي نتاع لا فيوند هاشي انا جو بريفير نشري لو اشواغ خير، لو اشواغ تاع لا فيوند هاشي. بون نفتحو معاكم باسكو مازال ما فتحتوش. بون هدايا جلي اشتي جلي بيا 20000 دينار. Un petit paza toujours. Bon, voilà. Voilà. Quand j'ai بون جافي بيزوا كل مره كنت نقول نشري هاد الحوايج نشري صح شويه. لا سوم هادي امبورطونط مع العيديتو مي معليش يكون حاجه اللي تقعد ما عليها والو. بون فوالا ها هي لا سوم سي 20000 دينار مازالها هنايا. بون فوالا نشوفو بون لي زاكسيسوار تاع هذا هنايا. بون كيما قلت لكم فيه 8 زاكسيسوار من هذيك لي عشواغ اي تو. هادو من بعد نوريهم لكم. نجيب هدايا دقيقه برك باسكو لا جاري. Et voilà. Et voilà. Il y a même une spatule. Bon, هذا هو le manuel جاي معاه. Bon كاين شويه كاين en arabe كاين شويه en arabe كاين plusieurs langues en tout cas. OK هذا هو le manuel تاعه. Bon هذا d'origine français parce que فوالا هاوليك هنايا فيه كامل كيفاه نخدمو. هذا لو بوطون وهنايا. بون هدايا تاع لي جويتو لو بول هذا. بون لداخل فوالا كنفتحو. بون هنايا كاين هدايا لو بروميي هدايا، وعندنا ميم هادي تاع الاكسسوار تاع باش نديرو لي جو وقت لي زاغريميتو. هادي جو بونس بور لا باتانيك هادي ما على باليش هنايا. وكاين هادوما لي بور لي سالاد ايتو باش يخرجوا لك دي فوا دي رونديل ولا شغل هكا مرابيين. اوكي هادي كاين دو كاين هادي جو بونس بور لا بات ولا. دونك انا مازال ما شفتش مليح. كاين هادي لا سباتول اللي تري براتيك باش نرفدو ايتو. دونك هذا هو كما قلت لكم. وهذا تاع لي جو ايتو على بالكم كامل نستعملوه ايتو. انا دي فوا ندير فيه حتى لاباط تاع لي مادلين ولا. دونك هذا هو واش فيه. فوالا بون هنايا تاع لي سوب ولا حاجه، هنايا تاع لي جو، هنايا تاع غابي ولا دي رونديل بور لي salades et tous les légumes.
هنا pour la crème chantilly هذه alors ça هذه c'est pour la crème chantilly voilà هي و يبقى لنا هذاك تاع لو بلاستيك هذا قلتلكم pour la pâte pétrin soi-disant وهدايا pour hacher هذا هو دونك هادو هما لي فونكسيوناليتي اللي فيها هادو هما. لا دوزيام دي شوز هي هذه لا غري بانينوز غري اللي كنت مسحقيتها بزاف وشاك فوا كنت نقول داك دونك هذه جو لي بيي ا 15000 apparemment c'est la dernière parce كاين هادوك كومباك غري مينوت غري تو وهذه اسمها انيسيو غري ادجست بون نخرجها لكم باش تشوفوها. هوب فوالا بون كيما قلت لكم هذه en même temps panineuse و غريزون فوالا. بون نقدروا نديرو فيها البانيني لا فياند بواسون او ميم لي ليغوم غريي فوالا. فيها الريغلاج تاعها ني با ترو ايباس هكذا. لا كاباسيتي 2000 واط مانيفيك دونك غري بويسون وبيرفول غري دونك في هذاك لو باك تاعها يدخل في لا فيسيل دونك ماشي حاجه كبيره تقدري ميم تغسليه تمتم. دونك هذه هي نروحو نشوفوها كيفاش دايره هنايا فوالا. راني نفتحها معاكم. هذه هي لا غري تاعنا كيما قلت لكم شغل كبيره بزاف وفيها هدايا باش كي ديري لو بان تاع الباني. بون هاوليك تاع الريغلاج اوكي. هنا هادو لي بوطون مازال ما شعلتهاش نورمالمون هاد لي فوايون يشعلو هاد لي فيوز. هدايا هذا هو لو باك راهم نحكم هنايا سكوتش فوالا لي ديتاشابل شغل الزيتيتو كي نقيوها مي لا غري اون المام هذيك لا بلاك ما ني با ديتاشابل ما تغسلش. هذه هي فوالا هذه هي. وهنايا كاين هاد لو غوسور هدايا باش كي يكون ميم حاجه ايباس ولا الخبز تاع البانيني يكون عندك سا ديرونج با باسكو هذا يطلع فوالا سما فليكسيبل. هذه هي دونك سي لا مارك تيفال على بالكم سي سي تري بون مارك في الصالح تاع لا كويزين ايتو. وهنايا فوالا نوريكم كامل هاو لو بانيني لي سوسيسون لي طوماط تانيت هنا قال لي سومون فياند ايتو دونك تو تيب تاع الاخر. برك يفو فيغ اتونسيون تشريو حاجه دوريجين ما تشريوش حاجه هاك ولا هاك باسكو نحطو دراهم دونك يلفو ميو يكون الانفستيسمون تاعنا دون لو بون سونس. Dernière chose, c'est ma cocotte Seb 8 litres que j'ai payé Clipso Seb Clipso Plus que j'ai payé à 25 000 dinars. زوج ملايين او 500 دونك بدات تقدي فيها كل شيء. هادوما بوغ باسكو عندها هذاك الاخر تاع لا فابور ديري فيها اللحم فورد ديري فيها دونك هذه تاني جافي بوزوان ليها دونك اشريتها كيما قلت لكم انفستيت اون بون سوم في هاد الحوايج فوالا. شوفوها كيف فوالا بون هنايا فيها تاع لا غارونتي 2 ans دو غارونتي تاعها بون فوالا. هادي سي لا مينيتري بيان سور جي وحدها لا مينيتري اللي نديروها فوق لو كوفر هذاك فوالا. هيا
هي faut faire attention le cover parce qu'il a تكسر سي ديفيسيل باش نبقاو لي شون. بون هذا هو تاع اللي قلت لكم تاع الكسكسيه باش نديرو دي فلا فابور ولا. بون هذا تاني تاع مانيوال باش نخدمو بها. فوالا وهذه هي لا كوكوط تاعنا. Alors, ce qui est bien que j'ai un guide les recettes سب. donc même اللي ما تعرفش تطيب كيفي نشوف انايا نديرو لي ريسيت. donc كاين با مال دو ريسيت هنايا ما على باليش واقيلا 60 دو ريسيت ولا. donc très bien ça m'aidera beaucoup هدايا. donc كاين même les gâteaux de fondant au chocolat à faire, ouais, confiture, confit ananas, des poires pochées. Donc il y a pas mal là, il y a pas mal de recettes et c'est très pratique hein. هذايا وهذه هي لا كوكوط تاعنا. وي ليت. بون في الاول كنت حابه نجيب غير وحده صغيره باسكو هذيك خممت سي بلي براتيك ندير اسمو. هادو هما تاع لو فري مانويال. هذا هو ماشي هذا. هذا هو. هذه هي لا كوكوط تاعنا. فوالا ميتري فوالا نديرو لا ميتري تاعنا هنايا. بون هنايا باش تزيدي وتنقصي. فوالا هاي دركا في الزيرو نقدرو نزيدو كما حبيتي. هذه هي سي بون. هنايا باش تزيدي لا ميتري تاعك بعد كي تكملي نحيها اتونسيون برك. هذه هي وهو اسمو لو كوفر تاعها اوكي ثقيله فريمون. je suis très contente de mon achat. وهذه هي سي بون. ان شاء الله العقوبه لكل وحده ان شاء الله تقدر تشري هادو. انا نقول لكم يفو انفستير في هاد الصوالح باسكو يعاونوا بزاف في لا كويزين وصحه عيدكم الافونس كل عام وانتم بخير ان شاء الله. والله اللهم ارفع عنا البلاء والوباء يا رب وان شاء الله نوليو لحياتنا عن قريب يا رب. السلام عليكم وما تنساوش تلايكيو الفيديو تاعي وتابوني في لاشين تاعي. ا تري بيانتو. تشاو.